كلها تفاجئت وتساءلت ليش لواعيب نادي ريال مدريد يلبسون الاقنعة بالتدريبات. حقهم، لان هذا الشيء ما واصل لهم من الحداثة والتكنولوجيا ما موجودة بنواديهم، فحقهم يسألون. هاي شغلات غريبة عليهم ما موجودة فقط بس بنادي ريال مدريد. فائدة هذا القناع بالتدريبات يحلل الاداء البدني لكل لاعب ويخلي اللاعب يدخل بمستوى من الضيق بالتنفس حتى يقدر يطاول بالركض ويستمر ويقلل مستوى التعب عند اللاعب. فبسبب هذا الشيء من طلع بينيتوز وغياب هاي التدريبات على اللواعب نادي ريال مدريد، شفنا اللواعب اغلبيتهم يتعبون ويتعرضون للاصابة بسرعة واصابتهم تطول، يعني ما تدخل مرحلة الاستشفاء السريع. ولكن حاليا ريال مدريد رجع المعد البدني للنادي ورجع التكتيكات مالته، ولذلك راح نشوف بالايام القادمة اللواعيب راح يكونون بشكل افضل، ونتمنى هذا الشيء. بس احنا لا خوفك انه كل هاي التطورات وكل هاي التكنولوجيا والاعلام وبالك عنه تالي المتالي كل شيء ما يسوون. يعني بعد شيء يسوي لكم؟ والله عمي ما اعرف يعني شو يسوي لكم حتى تقدمون النتيجة وترضون الجماهير، شو يسوون ما ادري.